المفروض نزيد مكانه فين؟ السيف راس انتركوستال سبيس مش كلافيكولار لاين. يبقى هنحط هنا نمرة 5 في السبيس. خلاص؟ هتلقاها ازاي؟ نفس الحكاية، ايدي على السترنم وانزل هلاقي انجل هنا بالعرض. This is called the angle of lose او external angle. همشي وراها كده laterally هلاقيها ماسكة فريم. This is the second rib. اوكي؟ السبيس اللي تحتها هتبقى السكند سبيس. هروح حاطة ايدي في الميد كلافيكولار لاين. اوكي؟ واروح مخبطة هيفي. ليه هيفي؟ يعني بجيب الليفر وبيني وبين الليفر دي لانج، فلازم تبقى هيفي. وهبتدي من فوق وانزل عشان احقق الفيرست رول اوف بيركشن. تستارت فروم الاريا which is to detect an area which is حلو قوي. يبقى في السكند سبيس اخبط رجل، هنزل الثاني اخبط رجل، هنزل الرابع اخبط رجل، هنزل الخامس اخبط يا دار يا امبير. دي ممكن تكون ليفر ممكن تكون فلورال افيوجن، وممكن تكون ماس في اللنج، ممكن تكون ماس في الفلورا. اتاكد ازاي انها ليفر؟ صباعي ما اتحركش من مكانه. I'm going to ask the patient ياخد نفس كبير قوي وما يطلعوش. لما ياخد نفس كبير قوي وما يطلعوش اللنج هتبقى انفليتد، هتروح تدق الليفر لتحت. هروح مخبطه تاني. اللي كان ضل بقى اقصد من 20 ان دي ايد لقطر بورتر قدام. خلاص؟ نمبر 2 في البركاشن. اللي مش هيحفظ البركاشن بالطريقه دي هينسى نص. احفظوه بالطريقه اللي هقول لكم عليها تبتدي ايد. نمبر 2 percuss for right border of heart. هو الهارت مكانه هنا ازاي؟ الهارت واقف كده. يبقى الرايت بوردر عندي هنا فيرتيكال ولا ترانسفيرس؟ يبقى القاعده الثالثه بتاعت البركاشن بتقول لي صباعي اللي هخبط عليه لازم يبقى بارالل للبوردر اللي هجيبه. لما كنت بجيب الليفر البوردر بتاعها ترانسفيرس، فصباعي اللي بخبط عليه كان ترانسفيرس وبنزل كده. انا عندي الهارت هنا كده، فالرايت بوردر فيرتيكال، يبقى صباعي لازم يبقى فيرتيكال عشان يبقى بارالل للبوردر. فهبتدي فيرتيكال واخش كده. هخبط بقى في انهي سبيس؟ هي الليفر كانت في سبيس نمره كام؟ اطلع سبيس 1 هتبقى في الرابع. في بعض الكتب كاتبه 3 و4، لكن هو الاساس 4. يبقى انا كده جبت الليفر في الخامس، هروح طالعه السبيس بقيت في الرابع، هروح لوحه صباعي بقى فيرتيكال عشان احقق قاعده البركاشن اللي بتقول لي لازم صباعي يبقى بارالل للبوردر اللي انا هجيبه، وابتدي من هنا تحت ايدي اللنج فهحقق القاعده الاولانيه ان انا بستارت من اريا which is resonant. فاضل القاعده الثالثه، هخبط هنا لايت ولا هيفي؟ هيفي. ليه؟ لان تحت ايدي في لنج والهارت كله متغطي باللنج ما عدا البير اريا. يبقى هنا بجيب الهارت والهارت فوقيه لنج، يبقى البركاشن بتاعي هنا لازم يبقى هيفي بالمخ على فكره. هيفي. يبقى خلاص صباعي كده فيرتيكال في سبيس نمره 4. هبتدي I'm going to start my percussion from the mid clavicular line واخبط هذه percussion واخش ميديال لغايه لما اصل الى external border. كل السبيس دي لغايه external border لازم تبقى resonant. لو لقيت ضلت بره external border يبقى انهي تشامبر هنا اللي كده رايت ايه. نعم الدولة دي موجودة مش ممكن تبقى تفريط واحدة؟ لا مش ماشي كده؟ لا خلاص بلاش، انت بقى هتاخدي كله بس بعد كده ما جاتش من ناحية الهارد الافيوجن او ميكس بالنمط. الافيوجن ليه بركاشن تاني خالص يا دكتور. الافيوجن مش هيبقى ريزونانس ويجي هنا يبقى ضل، الافيوجن بياخد ليفل كده بالعكس هيبقى ضل ويجي هنا ريزونانس. طب لو ميكس برضه مش هتبقى ماشي واخدة كل المكان ده، مش هيبقى في السيف بقى هتاخدي كل الحتة دي ضل. يبقى كده انا ماشية 5 نزلت بقيت 4. هنزل ابقى فين؟ نحلل سبيس كل مرة. احنا كام دلوقتي؟ 3 اللي هو بقى نمرة هنا 3 الويست اوف ذا هوم. يعني ايه ويست؟ هو بالعربي اسمه الويست. يعني ايه ويست؟ لما اقول لك ده ويستي يبقى حته داخله جوه كده كونكيف، يبقى الداخله دي هي الويست اوف ذا هارت. لو حضراتكم شفتوا الهارت في الاكس راي، حد فيكم شاف كلين اكس راي وشاف الهارت؟ هتلاقوا الهارت عامل بالمنظر ده بالظبط
لو دي ستيرنم عامله كده كويس، الهارت هتيجي تلاقيه عامل كده. انا بقى يعني رسم مش حلو قوي، عامل كده وجاي كده وعامل كده. الحته اللي داخله دي this is the waist of the heart. في الاكسري منظره كده عشان كده مسمينها الوسط، وسط القلب. الوسط اوف ذا هارت ده معمول من الحته اللي فوق ده بالمونري، والحته اللي تحت دي اتريوم، بحيث ان لو جالي بالمونري هايبرتنشن او الليفت اتريوم كبر هيعمل لي اوبليتريشن اوف ذا ويست. كل ده هيبقى مفيش ويست بقى هنا. يبقى الويست اوف ذا هارت رسمتلكوا دي اللي بتظهر في الاكس راي عشان تعرفوا ليه بسميه ويست اوف ذا هارت. اوكي؟ طيب هخبط ازاي على الويست اوف ذا هارت؟ الويست اوف ذا هارت زي ما انا رسمها في الناحيه اليمين، يبقى ده هخبط عليه في سبيس نمره 3. ده ليفت وده ليفت، ده رايت. يبقى اروح جايبه ايدي بقى الناحيه الثانيه كده، اعد اجيب السبيس الثالث، صباعي فيرتيكال برضه لان الهارت هنا فيرتيكال. ده رايت وده رايت وده رايت. سوري انا اسف، انا بقول كده رايت وده رايت. مش تقولوا لي طيب؟ يبقى ده رايت وده رايت وده ليفت. يبقى هجيب الناحيه دي زي ما قلت في سبيس نمره 3. هبتدي منين؟ كله 100 كلافيكولار لاين، يبقى صباعي فيرتيكال في ال 100 كلافيكولار لاين في الثيرد سبيس، واخبط هابي بيركشن لان الهارت هنا في بيني وبينه لاين. يبقى هخبط رجل، هخبط رجل لغايه لما اصل الى السترنال بوردر. كل الحته دي لازم تبقى ريزونانت الاود ان حضرتك نورمالي تلاقي دلس اونلي اوف 1 فينجر لازق في السترنال. لو لقيت دلس مور ذان 1 فينجر يبقى لي تشمبر هنا كبرت لسه قايله ليفت 8 والبركشن هنا هيد، يبقى ليفت 8. يبقى كده عشان ما ننساش ليفر 5، رايت بودر اوف ذا هارت 4، وبعد كتب كاتبه 4 و3، الويست اوف ذا هارت 3. اطلع سبيس بقيت في سبيس نمره 2، هروح جايبه بالمونري اريا اللي هي السكند ليفت سبيس. برضه هذه لان بيني وبين الهارت في عندي لنج، يبقى هجيب السكند سبيس واروح حاطه صباعي فيها ومخبطه. لازم الحته دي ابتدي بال100 كلافيكولار برضه لاين وامشي لغايه الستيرن. كل دي لازم تبقى ريزن. لو لقيت ضلمس هنا برضه اكتر من 1 فينجر يبقى عندي هنا ايه اللي تحت ايدي؟ بالمونري. بالمونري قطري حصله. هتقولوا يا جماعه معايا بالمونري دايلاتيشن يعني بالمونري هايبرتنشن او حاجات بقى بيتحطوا في اي حاجه بالمونري انيوريزم ماشي، لكن الاصل اللي عندي بدور عليه بالمونري هايبرتنشن. يبقى دي بالمونري هايبرتنشن. نخش في اللي بعديها اللي هي الاورتيك اريا. برضه هيفي بيركشن ودي في السكند رايت نفس الحكايه. لا برضه في السكند سبيس هنا رايت، صباعي في الميد فيرتيكال 100 كلافيكولار لاين وابتدي اخبط ويجي بيركشن الى ان اصل الى الستيرنا. الحته دي كلها ريزونانس. لو لقيت دلس يبقى في عندي يا هايبرتنشن يا انيوريزم في الاول. يبقى انا ماشيه 5 4 3 2. عندي حته بقى نمره 5 خدناها قبل كده اللي هي البير اريا اوف ذا هارت، ودي هخبط فيها باي لايت بيركشن لان دي الحته الوحيده اللي الهارت مش متغطي فيها بلانج. يبقى لما بخبط تحت ايدي على طول في الهارت، واي حاجه بخبط فيها تحت ايدي على طول مفيش بيني وبينها حاجه تبقى باي لايت بيركشن. وبخبط عليها في انهي سبيسز يا جماعه؟ ها 4 و5 left intercostal space. يبقى هعمل ايه؟ خلوا بالكم في التشيست لما شرحنا قلت لما باجي اخبط على البير اريا بجيب الفورث سبيس للفيفث سبيس، احط صباعي ترانزفيرس كده واخبط بايلات بيركشن في الرابع والخامس. نورمالي دول لازم يبقوا ضل لان تحت ايدي فيه هارت. اوكي؟ امتى اخبط كده والاقيها ريزونانس؟ كوزز اوف ريزونانس بير اريا صممناها 3 اسباب. نمبر 1 كرونيك اوبستراكتيف لانج ديزيز، نمبر 2
يعني الناس اللي ما بتذاكرش. ديكستروكارديا. نمبر 3 نوموثوركس. الكلام ده قلناه في الشيست 5 مرات. اوكي؟ يبقى في الشيست انا عايز اعرف بس في هنا هارت ولا مفيش؟ في كرونيك اوبستراكتيف لانج ديزيز وهايبر انفليتد لانج ولا لا؟ في الهارت انا مش عايزه كده بس. في الكارديو مش عايزه كده بس. في الكارديو عايزه اعرف اذا البير اريا وسعت ولا لا، يعني كبرت ولا لا، ويفيدني في ايه؟ لو البير اريا كبرت يبقى التشامبرز تحت الهارت كبرت. يبقى انا مش عايزه اعرف بس صباعي يبقى ترانسفيرس كده واشوف في بير اريا ولا لا، ضل ولا لا، ده انا عايزه اشوفها وصلت لغايه فين. اوكي؟ يبقى ايه اللي هيحصل؟ هبتدي بقى قدامك حاجه من اثنين، يا تبتدي بعيد لان هو نورمالي المفروض تضلف من السنه لغايه الميد كلافيكولار لاين، فيا اما تبتدي من اوتسايد الميد كلافيكولار لاين وتخش وتشوف الضلف هتبتدي فين، يا اما تبتدي من جنب الستيرنم في الضل وتمشي اجين الرول اوف بيركشن اند ديفنس الاود لغايه لما اشوف الضلف دي هتنتهي فين. يبقى في الحاله دي صباعي لازم يبقى فيرتيكال، يبقى هبتدي في السيتر 4 صباعي فيرتيكال واخبط بايلايت بيركشن ضل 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 ضل. المفروض ما يبقاش الضل بقى بره كده خلاص، لان البير اريا تنتهي عند الميد كلافيكولار لاين. لو حضرتك بقى كملت بره الميد كلافيكولار لاين لايت بيركشن ولقيت في ضلنس يبقى كده البير اريا اوف ذا هارت ايه؟ كبرت. وايه يعني البير اريا اوف ذا هارت كبرت؟ يبقى كده الهارت كبرت، يبقى التشامبرز كبرت. انهي تشامبر؟ I cannot tell. لو الرايت فنتركل كبرت تكبر البير اريا، لو الليفت فنتركل كبرت تكبر البير اريا. يبقى ده من غير الشيست الترانسفيرس كده واعرف فيه دالنس ولا لا. في الكارديو لا، صباعي كده وامشي اشوف الدالنس واصله لي لغايه فين. وقفت لغايه الميد كلافيكولار لاين يبقى الهارت ما كبرش، الدالنس طلعت لي بره الميد كلافيكولار لاين يبقى كده الهارت كده. which chamber اللي كبرت I can never tell. معايا؟ طيب لو حضرتك بتعمل لايت بيركشن هنا في الشيست بتشوف في دالنس ولا لا. طب لو جيت هنا وعملت ايه دي بيركشن يطلع لك ايه؟ ريزونانس. ليه؟ هتعدي الهارت وتجيب اللنج اللي تحتيه، ودي بتتسال الدكتور جمال سعد يحب يسالها قوي. اوكي؟ لو انت في البير اريا بدل ما تخبط لايت بيركشن خبطت هادي بيركشن يبقى هيطلع لك ايه؟ ريزونانس نوت. ليه؟ لانك هتعدي الليفل بتاع الهارت اللي لازم تحت ايدك والهادي بيركشن يجيب اللي تحتيه. يبقى كده خلصنا البير اريا، والبير اريا دي لازم تبقى ريزونانس سوري تبقى دايل. فاضل لي نقطتين بس فيهم البركشن. نمرة 6 هتركز اوتسايد ذا ايبكس. يعني ايه اوتسايد ذا ايبكس؟ يعني انا حضرتك حددت الايبكس مثلا هنا هتلف حواليه بالبركشن، هتركز حواليه كده في نص دايره. نورمالي طبعا حوالين الايبكس لازم يبقى كله ريفرنس. لو لقيت حوالين الايبكس في ضل يبقى في عندي بريكارديال افيوجن. ملاش ولا حاجه كده دايرين ده يبقى دي بريكارديال افيوجن. فاضل لي اخر حته ودي الحته اللي انا بحب اسال فيها كتير قوي. لو انا امتحنت اي حاله كارديو بسال فيها على طول السؤال ده اللي هو بركشن في اللور ثيرد اوف ذا ستيرن. باي دايركت بيركشن. يعني ايه دايركت؟ يعني حضرتك على طول بصباعك هتبركش على السيرفس. فاكرين في الجنرال اكزامينيشن قلت وي بيركش في الابر ثيرد اوف ذا ستيرنم كده بالدايركت بيركشن. ليه؟ عشان اشوف ايه؟ ريترو ستيرنال اكستنشن بتاع الثايرويد. نورمالي هنا في تراكيه فلما اخبط هنا بتبقى ريزونانس. لو لقيتها دال يبقى عندي ريترو ستيرنال ثايرويد. هعمل نفس الحكايه في اللور اند اوف ذا ستيرنم، هخبط باي دايركت بيركشن. نورمالي لازم تبقى ريزونانس. لو لقيتها دال يبقى اللي كبر هنا رايت فنتركل. عشان كده دي is very important. اجي اسالك اقول لك how can you detect for right ventricular enlargement by percussion؟ وحيده. كتير يقول لي بير اريا، لا بير اريا لا، ليفت فنتركل كبر تكبر البير اريا، رايت فنتركل كبر تكبر البير اريا. ما اقدرش اقول مين فيهم اللي كبر. الوحيد اللي حدد لي الرايت فنتركل هو اللي هو الاند اوف ذا ستيرنم. كده خلصت البركشن. لو حضراتكم بصيتوا هتلاقوا سهله قوي. ابتدي ب5 انزل ده 1 يبقى 5 4 3 2 وبعدين 4 و5 مع بعض اوتسايد ذا ايبكس وبعدين اللور ثيرد اوف ذا ستيرنم. هقول
هنا الديباجة وقلت لكم خلوا بالكم منها عكس اللي قلته في الشارع.